معك مالك فيصل رئيس نادي دراجة النارية البريدة. اليوم كانت المشاركة تاعنا، راح تكون المشاركة تاعنا مع جمعية الفجر لمساعدة مرضى السرطان، وهذه ماهيش أول مشاركة معنا معاهم، عدة مشاركات درناها مع عدة جمعيات، وإن شاء الله تكون مشاركتنا تكون عندها نقطة إيجابية، اللي نقدروا باش نقدروا نساعدوا أي جمعية في سواء مرضى أو احتياجات خاصة أو أي حاجة، رانا حاضرين معكم، وإن شاء الله يكون شهر خير وين ندعيو إن شاء الله المرضى السرطان ربي يشافيهم. كل مرضى السرطان ماهيش مخصصة إلا مرضى السرطان النسوي. وإن شاء الله تكون شهر خير، ودائما معكم نادي دراجة النارية البريدة. بارك الله فيك. راح تكون المشاركة تاعكم؟ راح نرافقوا القافلة إن شاء الله إلى أعالي الشريعة بإذن الله تعالى إن شاء الله، وتكون تمد لمسة إيجابية، وين راح تكون الالتفاتة للناس كاع راهي تلتفت لهذه الفئة هذه من المرض، ماشي غير رجال الخفاء من الصحة، لا ثاني رانا نشاركوا معكم إن شاء الله بالحاجة اللي نقدروا عليها.